السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نسمع معاكم سكين. أما ده نخليه، أما ده لا، يا خلينا نحذف. يلا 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 ندور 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 ندور. ايش ندور؟ جماعة جولي. المشكلة اني عندي ازعاج، المشكلة سوري دايما عندي. يلا يلا ايوه، فين الخردة؟ ايه ايمو. يلا ألاقوه. خلينا ناخذ الأبيض. ناخذ السن. اوكي نحط هذا. شوفوا ايش صار. ياي يلا. بس على الأقل يا رب تزبط. يلا let's go. أما القبعة لا مو لازم. يلا نشوف إذا في عرب. يا أخي نبى نلعب زي ناخذ الخطة. أيوة كده. أوكي لازم نحط هذا. قبعدن. يلا خلينا نحط قبعدن. يا مرة sorry ازعاج مرة عالي. طبعا اخوي صغير عنده ريموت وقاعد يزعج بينا. يا ربي. أنا شفته. ما أبي هذا كان الشيطان. يلا أعوذ بالله. زمان مرة أخاف من الشياطين، أعوذ بالله. إيه انقلعي يا أخي، ما أحب الأجنبيين. خلاص حماية وجع، ما أحب الأجنبيين. ما بيك جماعة، سوري لأني ما أحب الأجنبيين. خلينا نحطه. تا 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 تا. جماعة مرة sorry، قلت لأخوي الكبير يعني الصوت أحمد اللي جنبه. يلا مشينا نلعب. أقول ما في عرب، خلينا نطلع ونرجع. okay طلعنا. طبعا شاري النجمة ما تدخل، ما تدخل. ايش ما تدخل؟ يعني شعري يا ربي. هذا اخوي باقي يزعج بالتلفزيون. اقول خلينا ندخل على ناس عاديين. يقول خلينا ندخل على حق الرجل ده. يلا ماشيين. على الاقل يا رب يكون في عرب. المشكلة كل ما ادخل map الحالي يطلع ما في عرب، يطلع اجنبي. الله يقلع ام الوجه. طبعا جماعة sorry لاني اول مرة ابدا القناة، يعني اكون متوترة واقول لكم مين اللي تشجعني افتح القناة. انا بس ما حد شجعني والله. يلا يلا مشينا. بس على الاقل وصلوني 400,000 بخاطر please. يلا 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 لا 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 لا. جماعة راح اوقف المقطع حتى يشتغل. جماعة أنا أقول لكم إني أحب مرة يوتيوبر حق القصص إن هي رورو عسل، مرة عندهم قصص حلوة عن لانا بريست بريست وإن هذيك اللي هناك في اللعبة حقت بريست بريست عادية، العلم إنها مزيفة، أما هذيك مخطوفة ما أدري وينها. جماعة الله يخليكم حطوا لي لايك وصلوني 400,000، وحطوا لي اشتراك وتنبيه الجرس كل شيء يعني. يا أخي يا جماعة والله من عيوني أسوي لكم كل شيء انتوا تبغونه، والله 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 والله. يلا أوه جماعة طردني. Oh my God يا أخي قاعدين يحطون فلوس جديدة. What the hell، والله إني مصدوم، طردوني حمارا. يلا خلينا ندور على الأقل، يا رب يكون في عرب. يلا على الأقل إني صغيرة. يا ربي وينه؟ خلاص بدخل مع هذولا. وينهن؟ يا ما بدخل مع هذولا، الله يقلع من العين. Where are you? I am here. السلام عليكم في عرب. أخيرا يا حنان، أنا اسمي طبعا جوجو، بكتب اسمي. تدرون هذا مو اسمي الحقيقي، تدرون اسمي حنان. حنان ايش تبغين؟ قاعدة اصور، ايش تبغين؟ يا جماعة كل شوية صوتي يتغير يعني sorry. أفضل محل نقرأ، هذا أفضل محل في بروكافنة. عايزة تفتكين هذا أصلا ما في حد هنا، عمية ما تعرف حتى. يلا يلا عبد الأقل خلينا نلعب. جماعة ما أعرف أكتب كثير الصراحة، يعني أنا أصفي حنان. جماعة إيش فيها هذيك تقعد تفحط زي فراغة فراغة فراغة. يا ربي إيش البيت اللي راح أحطه؟ أنا أحب هذا البيت. وجع دخلت من فوق الباب. يا أخي ولا يدو ولا فلة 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 فلة. فين هنا؟ عشان أقف في كل مكان. جماعة أنا ماني شاحنة، يعني الله يخرجنا، ماني شاحنة كثير. كنت شحنت 400 وشريت عليها النجمة، صار معي قليل. الله يسترنا بس. يا ربي يا رب أشحن ثاني مرة 700 وأخذ الرجل اللي كانت في بالي ووجه المخفي. يا رب يبقى لي نص واشحن أي شيء أنا أبغاه، وإذا ما أبغى شيء راح أشحن لكم من فلوسي. يا رب إني ألقى واحد يشحن لي. لا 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 لا. حمارة أنا حمارة وزة، أنا حمارة الوزات. بشوف الباب زي بسكر زين الحمد لله. يعني أنا أحب السكنات اللي كذا. أوه شكلاكة شكلاكة شكلاكة. أوه أوه شكلاكة شكلاكة لكا. أقول خلينا نسبح. يا أخي ناخذ أغراض من هنا، أحط النطيطة أشوف. أوه شكلاكة شكلاكة. أقول خلينا نحط السرير هنا. يا ربي مني، أنا ما غبية، أنا مليون غبية. أبى أحطها هنا. أخيرا هنا دودة. جماعة كيف أطلع؟ أيوة بس عادي يا جماعة. خليني أخذ صورة. أوه قطع يا ربي، أعوذ بالله من الجاه. أو شين قاعد أصقع في الباب. وجع، ما أحب الأجنبيين. قلعي جماعة، سوري الأجنبيين الصراحة ما أحبهم أبدا. يا ربي نفسي لو كانوا كلهم عربي. دز بويا بويا جماعة، بو بيو بيو بي بي بيو. أحمد محسن. ها قلت لك انقلعي أبو النشبة. إيش تقول؟ تقول يا أختي يعني السعودية كلها طيب. أما هذه انقلعي. تعالي يا حمارة. يا ربي سكروا الباب. لا سكري. وين هذه؟ تستاهلي، ما حد قال لك. لو تروحين تصنعين لك بيت يا حرامية. هلا أنا ولا عندك ربع؟ لا نو. عاندك. مع السلامة، بروح أطيح. أي شو قاعد تصقع يا جماعة؟ sorry لأني ما أعرف ألعب بالآيباد. خليني أكل. طبعا قبل شوية أكلت آيس كريم، راح أكل الحين آيس كريم. أبقى أجيب أكل. أوه هذا فيه فانيلا زي حقي، بس أنا أحب أفطر فراولة. ممكن تكوني صديقتي. أختي بس خلاص. أختي بس خلاص، أختي بس خلاص. طيفيني. أقول لك عشانك تسقطين ولا تطبين. لا كل ذا الحين آيس كريم. سوري أنا أحب السكنات اللي كذا طبعا. ها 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 ها. يلا ضفتك على الأقل هذه. يا رب تشوف قناتي وتحط لي like. ظهري عبد الله. بروح اسوي لي ميك اب. انطمي يا اختي. يلا بروح اسوي لي ميك اب ميك اب ميك اب. ايش فين رزقت؟ يلا ميك اب ميك اب ميك اب ميك اب. وجع من هاد. على الأقل إني زوردة ولا حبة. إيش ذا يا حمار؟ أنت اللي رديت الجرس. جماعة إحنا نلعب لعبة ثانية ولا كيف؟ جماعة sorry لأني قاعدة أشوف تعليقات من سناب واحدة من المتابعة يقول خلينا نلعب لعبة زي الناس. ظهري ضاع، ظهري ما. طبعا جماعة يدي مكسورة وظهري قاعد وباقي يعمدني. هاي يدي. إيش نلعب؟ إيش نلعب؟ بس قاعد ألعب بيد واحدة عشان يدي الثانية مكسورة. يعني إيش نلعب؟ جماعة إيش نلعب؟ أي أقول خلينا نلعب الدبدوب. لا قد تصدقوني هذا الدبدوب. يلا بدينا بدينا بدينا. إيش ذا الوجه البكاي؟ جماعة دنو إيش ده؟ إيش ده؟ What the heck؟ يا الله يقلع الدبابة هذه، وخري وخري. أي يدي باقي شخمانة، واليد الثانية مكسورة. يلا على الأقل. تا تا تا. جماعة أنا في هذه اللعبة شايل أغراض كثيرة، بس هذه المرة لا، ما أدري، ما أدري إيش معي. عندي قليل بس. حبيت ذا الوجه، أقول بشتريه. يا ربي ترى بفلوس. أقول يلا بدينا نلعب. يما خايف جماعة. أوكي الحمد لله في ناس معي. يلا على الأقل يا رب ما أموت. فشل. كذا الدب قاعد يحط عسل في كل مكان. يا رب يا جماعة نفوز. جماعة يلا خليني اختبر هنا على الأقل إني ما أبين. يا ربي سكروا الباب، إيش هذا الإزعاج؟ يما خايفة مرة. يما جاي والله جاي. جماعة جاي. لا ما يطلع خرج. يلا بسرعة. يا ربي ليش انت قلت؟ تعال. خلينا نهرب نهرب نهرب. يا ربي هذا معاه المفتاح وانا قاعدة اهرب ما عندي شيء. واتذكر. واو واو جماعة واو. جالس على الجرجب. والله على الجرجب. قهر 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 جماعة، الله يخرش. جالس جماعة أنا هناك. الله يلعنك، تفو عليك تفو عليك. أقول أحسن لك تنقلع، ما في إلا واحد. أقول باقي شوية ويخلص الوقت. غبي أقول لكم حلقنا جب والله، والله حلقنا جاب. يا ربي حلقي يرشب من قدة الشراخ. صراخ صراخ حق نجا بن جد. دب غبي. باقي شوية يخلص الوقت. لو خلص الوقت وما قد خلصنا بياكلنا الدب. وربي بس هذا نهاية الفيديو، باي.